سلام، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نهضر لكم على مستلزمات الدخول المدرسي بما اننا على ابواب المدرسه. غادي نبدا لكم بهذا اللانش بوكس اللي زوين اللي خدمنا به العام اللي فات وكنعاودوا نخدموا به دابا، اللي كان عليه الطلب كتير بزاف. غادي نحاول نوري لكم من برا كيفاش كيجي الديزاين ديالو زوين انيق مؤدب. بالنسبه لهذا كيتستعمل الصغار وكيتستعمل حتى للكبار، يعني الناس اللي كيمشيو للخدمه كيديو معاهم العمل ديالهم. غادي نحاول نوريكم شنو فيه من الداخل. فيه هاد لي بواط هادو اللي كيجيو زوينين وعندهم السده ممتازه، وكتجي هنا هاد الجلده هادي باش ما كتخليش الماكله تنفس ولا تهرق. وهنا كيجي فيهم الانوكس اللي ديال الهند، يعني الانوكس مزيان كيف ما كتشوفوا معايا. عندها السده ساهله يعني بالنسبه للدراري الصغار، ودغيا كتسد وما كتخليش كتهرق. وهنا الا بغيتو تنفسوها، بالنسبه هنا كيجيو فيها جوج ديال لي بواط بحال وكتجي فيها هاد القريعات الماء اللي هنا هذه على شكل كويس. وهنا منين كتشربوا كيفاش دايره من الداخل كتجي حتى هي زوينه. العصير الماء نحليب هكا الوليدات الصغار. وهنا كيجي فيها هادو هما الموس والفرشات والكويير، كيجيو زويونين يعني باش حتى الوليدات الصغار ما يجرحوش راسهم. دابا غادي ندوز لكم هذا الموديل الثاني، حتى هو كيجي زوين وكيجي رائع بالنسبه للوليدات الصغار. كيجيو فيه هنا دي موتيف يعني باش يبغيو يديو معاهم المدرسه، يبغيو يديو الميكله ديالهم. هنا غادي نحاول نوري لكم من الداخل. شوفوا هنا بعدا كيفاش داير، يعني كيجي ساهل في المسيح، يعني ساهل في الغسيل الا تحرقات لكم شي حاجه. وهنا كتجي اول حاجه كتجي فيها الترموس اللي اينوكس من الداخل، وكيجيو فيها هنا دي موتيف زويونين. وهنا كتجي هذه فيها جليده هنايا حتى هي باش ما كتخليش الماكله تهرق كيف ما كتشوفوا. والحاجه الثانيه اللي كتجي مع هاد قريعات الماء اللي يمكن ليها تعلق، كيدار فيها الحليب العصير الماء للوليدات الصغار. تبان هاد لي لانش بوكس فيهم بزاف ديال لي موديل. فيهم هاد فروزن حتى هي كاينه، وكاينه هيلو كيتي بالنسبه للبنيتات كيجيو زويونين وكيجيو راقيين. دابا غادي ندوز لكم موديل اخر اللي حتى هو زوين ولقى استقبال بزاف والناس كيسولوا ليه. كيجي زويون وكيجي راقي ويمكن له يدار حتى في الكارطابل، يعني بلا ما يحتاج الدري يهز الكارطابل ولا لانش بوكس بوحديتها. شوفوا كيفاش كيجي هنا الداخل. كيجيو فيه فورشيط وكويير، وكتجي فيه هنا هاد البواطه هادي اللي يمكن لها تهز السلطات ساندويش، كتجي زويونه. وهنا كيجيو فيه جوج ديال لي بواط ديال الاينوكس اللي كيجيو زويونين وراقيين. بالنسبه لهاد لانش بوكس هادي فيها هاد اللون هذا الاحمر وفيها هاد الاورانج هذا. دابا غادي نحاول نوريكم لي باني اللي خاويين وانتوما كديروا فيهم لي بواط كيف ما بغيتو. كاينين هاد دو موديل اللي كيجيو زوينين وفيهم بزاف ديال لي كولور. غنحاول نوريكم الموديل الاول اللي كيجي زوين وكيجي راقي، ومن الداخل كيف ما كتشوفوا معايا الومنيوم، يعني كيحافظ على السخونيه وسهل في المسيح ديالو. وهنا كتجي فيها السانتور هذه اللي بغى هكا يهزو كيجي راقي. دابا غادي نوريكم الموديل الثاني اللي حتى هو خدمنا به وكان عليه طلب كتير، لا بالنسبه للكبار لا بالنسبه للصغار. شوفوا حتى هو كيفاش كيجي الخدمه ديالو كيفاش متقونه، كيجي راقي. هذا يمكن لك تحليه هكا ويمكن لك تحليه كامل باش كيجيك ساهل في المسيح ديالو كيف ما كتشوفوا معايا. وعندكم هنا الداخل يمكن لكم عندكم لاستيك باش كديروا القريعه، وهنا الجيوبه الا بغيتو تخبيو شي حاجه. وهنا كتجي فيه السانتور ديالو الا بغيتو تهزو. دابا غادي نوريكم اخر موديل في لي باني. هذا الموديل اللي كيجي زوين كيجي راقي وفي هذا اللون هذا الصفيفر اللي كنعرفوا اون طوندونس دابا.
ديال ليبطون كيجي زويون هكا، يمكن لكم تستعملوا لوليدات المدرسه ولا تهزوه معكم هكا ملي كيكونوا عندكم وليدات صغار، كتهزوه معكم ملي تكونوا خارجين. هكا كتجي فيه قريعه ديال الماء بواط يعني كبير، وواخا هكاك في الهزه ديالو صغيور. ومن هنا كيجي فيه الالومنيوم زويون ودغي ساهل في المسيح. وبالنسبه للثمن ديالو، راه الثمن ديالو اللي رمزي بزاف، حيت داير غير 20 درهم الصراحه، اللي زويون انا بعدا عجبني وعليه اقبال اللي كبير الصراحه. كيف ما كتشوفوا معايا كيجي زويون وانيق. دابا غادي ندوزو لي بواط بوحديتهم. كيف ما كتشوفوا معايا غادي نوريكم اول موديل اللي هو هذا، كيجي زوين يعني ومقسم، يعني يمكن لكم تهزوا بزاف ديال الحوايج. كيف ما كتشوفوا معايا شوفوا هنا هاد البواط كتجي اينوكس من الداخل، ويمكن لكم تحيدوا هذه بوحديتها كتغسلوها. وكاين البواط الثانيه اللي هي هذه حتى هي اينوكس من الداخل. كيف ما كتشوفوا معايا يمكن لكم تستعملوا كان شي حاجه سخونه ديروا هذه ديال اينوكس، كانت غير هكا صالاد ديسير تستعملوا لي بواط غير هكا بوحديتهم. وكاين هذا الموديل الاخير، شوفوا هاد البواطه الاخيره اللي هي هذه كتجي ترونسبارون، كتجي في هذه ديال الاينوكس الصراحه كيجيو زويونين وانيقين. وبالنسبه لهادو لي كولور اللي فيهم هاد الغوز، فيهم البيستاج وفيهم الزرق. دابا غادي ندوز لكم هاد التيرمو اللي صراحه زويونه وانيقه وصغيوره بالنسبه للوليدات. شوفوا كيفاش كتجي زويونه، الشكل ديالها كيجي انيق. غنحاول نوريها لكم من الداخل. شوفوا كيفاش كتجي زويونه وكتحافظ على السخونيه. وهنا كاين عندها واحد الجليده باش كتحافظ على السخونيه وما كتخلي حتى شي حاجه كتهرق. بالنسبه لهذه كيف ما كتشوفوا معايا هنا راها ديال لاسبان، يعني شي حاجه اللي واعره. ومستمرين مع لي بواط. دابا غادي نوريكم هذه ديال لاماكوم صراحه اللي زوينه، ولا ماكوم راه معروفه بالكاليتي ديالها. هذه اللي كتجي فيها جوج ديال لي زيتاجير. كيف ما كتشوفوا معايا هنا مين كتهز هنا كتحليها عندها واحد الجليده كيف ما كتشوفوا معايا، يعني صعيبه يعني انه يخرج منها شي حاجه ولا تهرق. من الداخل راها اينوكس. وغادي نحاول نوريكم الطبقه الثانيه حتى هي اينوكس كتجي زويونه ومنظمه، يعني تهزوا جوج في حاجه وحده. وبالنسبه لهذه راه فيها هاد اللون وهاد اللون. غادي ندوزو دابا هاد اللانش بوكس اللي زويونه ومنظمه وانيقه. كيف ما كتشوفوا عندها الغطايه ديالها اينوكس. شوفوا من الداخل يعني مقسمه على جوج، عندها هاد الطبيسي ديال اينوكس، وهنا من الداخل كلها اينوكس. يعني تقدروا هنا تستعملوا لي بات ديالكم، وهنا ديروا الديسير ولا شي برجر خفيف ولا شي حاجه كيف ما كتشوفوا معايا. وبالنسبه لهذه راه فيها 3 ديال اللوينات اللي هما هادو الخضيضر والشيبي والحمر. دابا غادي ندوزو لهاد البواط. هذه الصراحه اللي حتى هي زويونه ومنظمه كيف ما كتشوفوا معايا، كتجي انيقه. هنا مقسمه من الداخل على 3، عندها السدادات ديالها كيف ما كتشوفوا هكا. هنا عندها هاد الجليده هذه باش حتى شي حاجه ما تهرق. وهنا اينوكس من الداخل. شوفوا كيفاش كتجي منظمه بالنسبه للوليدات الصغار. وهذه راها كتحيد باش كتغسل. شوفوا راها كبيره، يعني واخا تبان لكم صغيره شوفوا قديتاش يعني كتهز كونتيتي كبيره. بالنسبه لهذه كيف ما كتشوفوا معايا فيها هاد البيستاج هذا، فيها هاد الشويبي، وفيها الغوز. دابا غادي نختم الفيديو بهاد لي لانش بوكس اللي كنت ديجا هضرت عليهم فيديو. يعني الا بغيتو تعرفوا لي ديتاي ديالهم دخلوا الفيديو وشوفوه. اللي هما هادو غادي نحاول نوريهم لكم غير من هنا من الفوق. كاين هاد الموتيف هذا، كاين هذا، كاين هكا ديال الدراري، كاين هذا، وكاين هيلو كيتي. الا كيف ما قلت لكم الا بغيتو تشوفوهم دخلوا الفيديو. وبالنسبه كاع لي زارتيكل اللي وريتكم راه غادي تلقاو ديالهم تصاور مصورين مزيانين في انستغرام الا بغيتو تشوفوا كل حاجه مزيان.